بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهارده بردك هنعمل الفيديو ده، هنعمله بردك فراخ، كم قطعة كده من الفراخ حسب ما انتوا عايزين. هنعمله بالتتبيلة بالثوم، وهعمله بردك في الميكروويف. والتتبيلة دي انا كنت عاملة بيها بدنجان مخلل بقيتها. بسم الله الرحمن الرحيم. عبارة عن توم، التتبيلة توم وفلفل الوان وفلفل حراق وشوية كمون بسيطة خالص وملح، فلفل طبعا اللي هو ايه، فيه فلفل اخضر وكانه فلفل الوان، فلفلاية يعني، وملح ونقطة كمون وشوية خل. ادي كده انا بسيبها بقى التتبيلة دي، وهعملها في الميكروويف الفراخ ديت، وهرجع لكم تاني بردك. هحط بقى شوية بابريكا، شوية صغيرة مش كتير، كم طماطمية كده، هي واحدة بس انا ايه كم طرنشة يعني، مش عايزة اقول لكم بقى ريحتهم عاملة ازاي اساسا من غير ما تستوي لسه. بس كده بقى بسيبهم بصغصهم بس كده بسكينة. دول عبارة عن صدر وورك، يعني نص فرخة. هسيبهم بقى كده لغاية ما يتبلوا شوية، وبعدين هحطهم في الميكرويف. شكل الفراخ يا جماعة بعد التتبيلة، بحط لهم بقى انا بقى ايه معلقة زيت بس عشان تطري الفراخ، لان دي الفراخ دي بلدي بس، يعني حاجة كده. وما اعتمدتش، ما حطيتش انا مرقة دجاج ولا حاجة. انا كل اللي انا اعتمدت عليه اللي هو ايه التتبيلة بتاعتي اللي انا كنت عاملاها في الاول، الثوم والفلفل والحاجات ديت، زائد اللي انا حطيت طماطمايه، حطيت ترانشايه بصل، ما انا كنت عامله اكل تاني فعندي ترانشايه فباخدها، طماطمايه ترانشات كده، بحط ملح فلفل، وما حطيتش فلفل اسود، حطيت فلفل اللي هو بتاع التتبيله بتاعه البتنجان. يعني انا بعمل التتبيله وبعمل كذا اكله عليها يعني. فكده هو اللي بيفضل بس بشيله، بس المره دي ما شلتش، لاني اساسا التتبيله اللي عملتها هي دوبك على الثلاث اكلات، للفراخ وعملت فاصوليا وعملت البدنجان. وبردك بسيبهم وبعد كده هحطهم في الميكرويف معاكم ان شاء الله. رجعت لكم تاني يا جماعه، نحط بقى الفراخ عشان نحطها بردك في الميكرويف. هحط الاول زيت زيتون. بسم الله الرحمن الرحيم. حطينا الفراخ طبعا اتنقعت بقالها حوالي 3 ساعات. بسم الله الرحمن الرحيم. الايدين طبعا نضيفة مغسولة، الايدين كل شوية بتتغسل اساسا. التتبيلة اللي احنا عملناها، وناخد طبعا الحاجات الباقية ديت. فيها كل حاجة اهي. هنحط بردك يا جماعة في الميكروويف
و هغطيها عشان بحب اغطي بس ما تبقاش. يلا بينا. هوريها لكم تاني. طلعتها يا جماعه من الميكروويف بس طبعا لسه ما استوتش. انا بس بشوفها بقلبها على الناحيه التانية. بسم الله الرحمن الرحيم. عايزه اقول لكم هو تقريبا استوت بس برضك انا بسيبها شويه بس منزله الميه بتاعتها. كده عملتها 5 دقايق. هديها كمان، احاول كده اديها كمان 3 دقايق تاني او 5. طلعتها يا جماعه من الميكروويف. بصوا بقت عامله ازاي، شكلها تحفه اساسا وطعمها طبعا مش عايزه اقول لكم. وادي السوا بتاعها. بصوا من جوه عامله ازاي اهي. اعملوها يا جماعه مش هتندموا ابدا لان فعلا حلوه. شكلها حلو طعمها حلو بتبقى وسهله جدا كله على حاجه واحده. وما تنسوش يا جماعه الاشتراك في القناه وما تنسوش تفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد من قناه نسوس وقناه منزليه بسيطه وانيقه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله.